الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وزملائي في الدروس وأساتذة الأجلة، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة عربية وجيزة حول الموضوع حركة التحرير وأعلامها. أيها الإخوة، هذا من المعلوم لدينا أن بلادنا للهند كانت منبعاً للوثنية البغضاء الفحشاء. إنها كانت أكبر مركز للوهميات الخرافات. أهاليها كانت بعيدة كل البعد عن الإنسانية وشرافتها وكرامتها وخصائصها. إنها تعيش عيشاً جاهلاً، عيشاً باطلاً، عيشاً فاسقاً، عيشاً يعدل عن المنهج القويم المستقيم، عيشاً أقرب وأشبه بالحيوانية والوحشية، حتى جاء البطل الإسلامي الجريء محمد بن قاسم فنادى أول مرة في دياجير الكفر والشرك كلمة لا إله إلا الله، ونور البلاد بالنور الرباني، ورفرف راية الإيمان. ثم تسلسلت الفتوحات الإسلامية للإسلام والمسلمين في هذه البلاد العريقة في الزيغ والضلال، وتدوخ شأنهم شرقاً وغرباً، شمالاً وجنوباً، حتى آلت الحكومة الإسلامية في أسرة مغل التي تولت إلى مدة مديدة، لكن ملوكها الآخرين تغفلوا وتعيشوا، تقاتلوا وتخالفوا، تكاسلوا وتناكبوا. إنهم شغلوا بالمشاغل الذاتية وأعرضوا عن المهمات الحكومية. إنهم شغلوا بالمصالح الفردية وأعرضوا عن التضحيات الجبارة الضخمة. أيها المستمعون الكرام، هذا في جانب، وفي جانب آخر أن الإنكليز كان في مرصد، إنه منتظراً للموقع المناسب، منتظراً للفرصة، فهذا كان له فرصة ثمينة، فتسرب داخل البلاد رويداً وتوغل في إيوان الحكومة شيئاً فشيئاً، فما لبث إلا تحكم وتسيطر على هذه الحكومة الهندية، وعزل الملك المسلم بهادر شاه ظفر ونفاه إلى رنكون، وقتل أبناءه في أبشع شكل وأفظع. أيها الإخوة، ماذا وقع بعد؟ ماذا حدث؟ إنه تسيطر ظالماً جابراً، إنه تسيطر غاشماً، إنه تسيطر غاصماً، إنه تسيطر منتقماً للإسلام والمسلمين، فوضع السيف في أهاليها وقتلهم قتلاً وسفكهم سفكاً ونهبهم نهباً وشردهم تشريداً وحبسهم حبساً وعذبهم عذاباً. فكانت المعيشة ضيقاً ضنكاً، والحياة كانت ذرعاً. أيها الإخوان، في هذه الأحوال البئيسة الضيقة خرج الرجال الغيورون والعلماء الربانيون والشبان المسلمون الأوفياء يتجمل بذكرياتهم وتضحياتهم تاريخنا لحركة التحرير. إنهم خالفوا هذا النظام الجائر من الإنكليز، إنهم خالفوا حكومته وثاروا عليها ثورة عميقة ونفخوا ضدها روح الجهاد والقتال. إنهم تحملوا مشاكل شاقة، إنهم تحملوا مصائب فادحة، إنهم تحملوا الاعتداءات الظالمة الجائرة. لكن من الأسف الشديد أن الإسلام والعلماء هم المتهمون اليوم، فهم خداعون وهم غدارون وهم إرهابيون. إنها تدس دسائس منظمة لإقلاعهم، بل الطائفات الهندوسية الشريرة ترقم تاريخاً ممسوخاً مشوهاً حول حركة التحرير، لكي لا يدعي المسلمون أن نصيبهم أيضاً في حركة التحرير ويحرموا من حقوق الإنسانية بسهول وسهول. أنا أكتفي بهذه الكلمات. الرجاء